قم يا أيها المؤمن، قم وادع الناس إلى الله، قم ولا تنم، قم وأنفق في سبيل الله. وعندما يقول الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. أيها الإخوة المسلمون، فرق عظيم بين الدعوة والدعاية، ولا أريد هذا الفرق من الناحية اللغوية، فإن الدعاية والدعوة من الناحية اللغوية بمعنى واحد، ولكن من الناحية الاصطلاحية العرفية في هذه الأيام فالدعاية إنما تكون بقصد تحسين سمعة شخص أو مؤسسة من المؤسسات، يراد بها السمعة الطيبة والشهرة والاسم وذيوع الصيت والتظاهر بأننا قد فعلنا وعملنا وأنتجنا والملفات وكذا إلى آخر ما هنالك. وأما الدعوة إلى الله فإن الدعوة إلى الله تبارك وتعالى تكون كدعوة الأنبياء والرسل، دعوة لا يرجون عليها شيئا من الناس، لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الله، دعوة يمليها قلب المؤمن الصادق المخلص الوفي لله تبارك وتعالى، فهو وإن لم يملك شيء إلا اللسان الألكن يقول به ولو كلمة صغيرة، لا يحتاج إلى الخطابة، لا يحتاج إلى أن يكون أديبا أو شاعرا، لا يحتاج إلى أن يكون عالما جليلا، إلى أن يكون قد ملأ عقله وفكره وذهنه بآلاف من الكتب، كلا، إنما يحتاج إلى حرقة ولوعة في القلب، يحتاج إلى أن يتعلم علما شريفا ثم يتقدم بتبليغ هذا العلم إلى الناس. فالسمة الثانية العمل الصالح، ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. هذه السمة الثالثة أن يكون الداعي واثقا بدعوته، ليس مترددا ولا مذبذبين بين هؤلاء وهؤلاء، لا إله مذبذبين بين ذلك، لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء، لا يكون مذبذبا ولا مترددا ولا شاكا، بل يكون واثقا كأنه يرى الجنة والنار رؤية عين، كأنه يرى أمامه الحريق. وإذا كان والعياذ بالله اشتعل الحريق في بيت فهل يحتاج الناس إلى خطابة وإلى لسان ذلق طليق؟ هل نقول استعد مهلا مهلا يا شيخ، نعم اشتعل الحريق ولكن أنا أحتاج إلى أن أتعلم النحو والصرف والبلاغة والبديع والمعاني والبيان حتى أركب جملة بليغة فأؤثر بهذه الجملة في الناس وأخاطبهم فأقول أيها السادة أيها العلماء الأجلة لقد اشتعل الحريق في بيتنا فتفضلوا مساعدين مشكورين. إيش هذه البهلوانية وهذه المسرحية؟ اشتعل الحريق فالطفل والصبي والعاقل والبالغ والمرأة والذكر كلهم يتقدمون فيصرخون. ولذلك فإن هنالك فرقا عظيما بين النائحة والثكلى. النائحة تنوح بالأجرة، وأما الثكلى فهي الوالهة
الولوع الحزينة المسكينة. فالداعي إلى الله تبارك وتعالى مسكين حزين يحزن على ما يرى. لعلك باخع نفسك على ألا يكونوا مؤمنين. قلبه كأنه يتفتت يتصدع مما يرى، لا يستطيع أن يأكل هنيئا مريئا. يأكل وهو حزين، يشرب وهو حزين، ينام وهو حزين، لأن النوم طبيعة بشرية، ولكن الحزن لا يفارقه، متواصل الأحزان دائم الفكرة، كما وصفه بعض الصحابة وصفوا الرسول صلى الله عليه وسلم. فالمسلم الداعي إلى الله تبارك وتعالى إنما يعتز بدينه ويثق بهذا الدين، وأن النصر له من عند الله، وأنه الحق المبين، وأن الجنة حق، وأن النار حق، وأن العرض على الله حق، وأن الأعمال وعرضها حق. هو يوقن بهذا إيقانا وإيمانا مثل ما يؤمن بإضاءة هذه اللمبات، بل أكثر وأكثر وأشد وأشد. والذين آمنوا أشد حبا لله، يحبون الله تبارك وتعالى لأجل إيمانهم، ولأنهم يعرفون أن الله يستحق الحب والعبادة، فيتوجهون إليه بالحب والعبادة. وقال إنني من المسلمين، أنا مسلم لله، أنا مستسلم لله، أنا خاضع لله، أنا حنيف متوجه إلى الله، إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. هكذا المسلم يعتز بدينه، يعتز بكرامته، يعتز بعقيدته، ويعرف أن العزة لله ولرسوله وللمؤمنين. فهذه السمة الثالثة. ثم بعد ذكر هذه السمات الأساسية الشخصية الذاتية التي لا يمكن أن يكون الداعي داعيا إلى الله تبارك وتعالى بدونها، ذكر بعض شؤون الدعوة وكيف تدار أمورها. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن. الدعوة إلى الله تبارك وتعالى ليست فتوى تصدر، الدعوة إلى الله تبارك وتعالى ليست قضاء يقضى به، لكل شيء دور ومجاله. القضاة لهم دور، المفتون لهم دور، الفقهاء لهم دور، ولكن الداعي إلى الله تبارك وتعالى إنما يكون أول ما يكون داعيا إلى الله يجمع الشمل، يجمع شمل الأمة، لا يفرق بينهم، فلا يقع في أول وهلة في التفريق بين الناس أن هذا كذا وهذا كذا وهذا كذا. لا يكون هو مشددا ولا معنفا، بل يكون ميسرا غير معسر. بعث الرسول صلى الله عليه وسلم معاذ بن جبل وعلي بن أبي طالب فقال: بشرا ولا تنفرا، ويسرا ولا تعسرا، واتفقا ولا تختلفا، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. فالداعي إلى الله تبارك وتعالى إنما يتحمل كثيرا من المسؤوليات على نفسه، ويصبر على كل ما يسمع، يصبر على الأذى، يصبر على السب، يصبر على الرمي بالحجارة، يصبر على قطع المال وقطع الرزق، يصبر على كل ذلك، لأنه هو قد باع نفسه من الله تبارك وتعالى. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. اشترى الجنة من الله، وإذا اشترى الجنة من الله تبارك وتعالى وقد أعطى بدل هذه الجنة ماله ونفسه وكل ما يملك، فماذا بقي له الآن؟ لم يبقى له شيء. فلا يطالب بالمال من الناس، ولا يطالب بالجاه من الناس، لا يريد الجاه ولا يريد المنصب ولا يريد القيادة ولا السيادة ولا الولاية،
إنما يريد فقط أن يكون داعيا إلى الله بالحسنى. لا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، ادفع الشر بالخير، ادفع السيئة بالحسنة، ادفع السب بالدعاء. لا تقابل السب بالسب، بل خذ بالصفح والعفو. فإذا أخذت بذلك فإنك قد أخذت بعزائم الأمور. فقد أوصى لقمان ابنه بذلك، أن يأخذ بالعفو والصفح ويأمر بالمعروف وينهى عن المنكر ويصبر على ما أصابه. إن هذا من عزم الأمور، إن ذلك من عزم الأمور. فالداعي إلى الله تبارك وتعالى لا يريد المكيدة ولا الشر بأي إنسان، وإذا أراد ذلك أو فعل ذلك فليس هو داعيا إلى الله. يمكن أن يكون محاربا أو مقاتلا، فللقتال دوره ومجاله، وللحرب دورها ومجالها، والحرب خدعة، ولكن الدعوة ليست بخدعة.